احترمنا اكثر من اللازم، نفس الكلمة عاودوها الملاعبيه. ايش الكل. معناتها نهبطوا؟ احترمنا منتخب نيجيريا اكثر من اللازم. نهبطوا مش محترمين، نسبوا فيهم، شنو نهبطوا؟ لا لا، قلت كرويا. ها؟ كرويا. ايش معناتها؟ يعني ما عندها حتى علاقة نسبوا فيهم ولا كرويا، معناتها خفنا، تخوفنا. معناتها احنا هبطنا لعبنا بسته ولا سبعة défenseur ات. فما الملام على ثلاثة défenseur ات وعلى arrière droit ما faux arrière droit، excentré droit، faux arrière droit، وحاجات من النوع هذا. من فضلك اطرح السؤال وندخل نقاش، شكرا. احنا شوف، معناتها منتخب يفرض التقدير والاحترام. اخر trois ballons d'or معناتها في افريقيا ثم 23 و24 نيجيريا و25 الثالث نيجيري. عندهم فرديات على مستوى عالي. ثم وضعيات على المستوى الدفاعي ما نجموش نكونوا في واحد ضد واحد. هيك علاش خيرنا باش نلعبوا بثلاثه. قل لي محمد علي، صحيح، معناتها محمد علي لعب في مركز اللي ماهوش متعود عليه برشا، وممكن معناتها les deux pistons هو ممكن خصوصا في الشوط الاول هما ما احنا ما لعبناش بهم deux pistons défensifs، احنا لعبنا بهم باش نكونوا في الناحية الهجومية كما قلت، معناتها باش نكونوا 3-1-4-2، بالعكس، معناتها باش نخليو l'adversaire معناتها في المناطق نتاعو ونخرجوا له الفوق، على اساس اللي كونه نقطة القوة نتاعو الخصم هو الثلاثة اللي موجودين القدام، ادامس، اوزيمان ولقمان. احنا حبينا نبعدوا اقصى ما ممكن معناتها le jeu ونخليه نلعبوا معناتها في المناطق نتاع الخصم. خسرنا في les duels ومش عيب contre un adversaire معناتها على مستوى عالي على المستوى البدني. وك شفتوا معناتها قديش خسرنا من duel في الماتش، surtout في الشوط الاول. راهو c'est un faux problème نخلقوا فيه. معناتها par moment تلعب ضد خصم اللي على المستوى البدني وعلى المستوى سرعات وعلى المستوى القوة نتاع الانطلاقيه. معناتها شفتوهم، معناتها ظهر لي تفرجتوا على الماتش وشفتوا الناس، فهمت؟ C'est un faux problème qu'on veut créer. تلعب بثلاثة ولا تلعب بخمسة ولا تلعب بسته، tant que ما تربحش les duels نتاعك، que ce soit défensif ولا offensif، صعيب الماتش باش يصعب عليك. Donc ماهوش تقدير كبير. انا من اللي جيت معناتها للمنتخب ولا نهار طيشنا الكوره، ولا نهار لعبنا jeu long، ولا نهار حاولنا معناتها باش نلعبوا ال contre-attaque، نكونوا معناتها repliés. ديما بالعكس، معناتها ديما ماذا بيا نخرجوا بالكرة de derrière. ديما حتى ال gardien بالنسبة لي il doit participer في الخروج نتاع الكره. ساعات الغلب معناتها لا يكلف الله نفسا الا وسعها. التوليفه باش تكون اول حاجة معناتها هو l'objectif اللي كونه نفوزوا بالمباراة معناتها. donc باش نحاولوا معناتها تكون توليفة معناتها اللي بامكانها معناتها ناخذوا ثلاثة نقاط. بالنسبة لل turnover، انا بالنسبة لي معناتها نترشحوا قبل كل شيء ومن بعد الكل معناتها ساهل. معناتها وقت يبدا عندنا وقت. احنا حتى في الماتش الاول حاولنا باش نرتحوا بعض اللاعبين معناتها وخرجناهم باش نحضروهم، نعرفوا ال tournoi كبيره. ثم العديد من اللاعبين اللي بالنسبة لنا معناتها جايين ممكن ما عندهمش برشا برشا ماتشوات في ساقيهم، donc معناتها le problème ينجم الاشكال ما يتطرحش. بالعكس، معناتها قد ما يزيدوا يلعبوا قد ما يزيدوا يتحسنوا. ثم بعض اللاعبين صحيح معناتها اللي لازمنا نجاريهم، وان شاء الله باش نجاريهم معناتها في المباراة الجاية.